عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في la chaîne ديالي. اللي مازال ما تابوناش مرحبا بها تنضم للعائله. ما تنساوش الضغط على الجرس و les j'aime و les commentaires. اليوم جيت نبارطاجي معكم هذا البغرير اللي كيجي بحال الشهده، كيجي غزال وصادق 100% كيف كتشوفوا. شفتوا وكيجي طايب حتى من التحت و même من الفوق، كيجي كامل مثقب، كيجي كيشهي. انا نوريكم البغرير كامل اللي صاب. شفتوا كيجي على هاد الطريقة، كيجي كامل صادق تبارك الله 100%. Donc الا بغيتو سر النجاح ديال هاد البغرير البنات، دخلوا كملوا la vidéo وشوفوا les étapes اللي درت في هاد la vidéo باش نجح لي هاد البغرير وجاني على هكا، ما كيتعجن ما حتى حاجه، كامل طيب. على بركة الله. هادو هما المقادير اللي غنحتاج في البغرير. كنحتاج جبانيه ديال الفورص او رابعه ديال الفورص، كنحتاج رابعه ديال السميده رقيقه، الماء دافي، عندي معلقه هنايا ديال السكر السنيده. بحكم البغرير حنا كندهنوه بالعسل والزبده، donc بغيت باش يجيني اصلا داك المذاق الحلاوة الوسط ديال البغرير. عندي الملح حسب الذوق، وعندي معلقه صغيرة ديال الخميره. بالنسبة للبنات اللي كيكونوا زربانين وبغاو البغرير ديالهم بالدغيا يطلع، كيديروا معلقه صغيرة ديال الخميره ويقدروا يزيدوا sachet ديال خمارة اللي كتباع ديال 10. Donc على بركة الله انا نبدا les étapes. Donc انا غناخذ الطاوه ديالي اللي غنبدا نخلط فيها البنات، نشوفوا معايا. ربعه ديال الفرص، كنزيد عليها ربعه ديال السميده رقيقه، كنزيد المليحه وهذيك المعلقة الصغيرة اللي قلنا ديال السكر السنيده. اما فيما يخص الخميره البنات غندير عليها شوية الماء ونخلط ليها شوية الذوب. Donc انايا غنبدا الخليط ديالي هكا بايديا، après غندير له ال mixeur. بالنسبة للبنات اللي عندها طراب ال batteur تقدر تخدم به، même اللي عندها Moulinex هي تخدم بها. Donc هادو ثلاثة كيجيو مزيانين، même كاين اللي بغات تخدمها غير بايديها الاحسن. Donc انا غنبقى على هذا الشكل هكا. Donc كتجي البنات على هذا الشكل. Donc غنبقى نميكسي فيها على هذا الشكل واحد شوية، même pas واحد 2 دقائق مازال باش نحيدها، وغنخوي هذا الخليط ديالي في الطاوه ديال مدام ميكا. البنات اللي ما عندوش طاوه ديال مدام ميكا يقدر يدير اي طاوه غير يغطيها. مدام ميكا علاش اختاريتها؟ حيت هي كعارفين ال matière ديالها البلاستيك ديالها صحي ومزيانه وكتخمر هاد البغرير، هي غير اختيارية ماشي ضرورية. Donc ندوزو les étapes ديال من بعد ما خليت المقله ديالي تسخن فوق النار، شديتها خويت عليها مغرفه ديال البغرير، وكيف شفتوا كنبقى نميل المقله ديالي حتى كتشد البغريره الحجم اللي بغيت. تقدروا ديروها بهذا الحجم، mais تقدروا ديروا غير مغرفه صغيرة باش يجيكم البغرير صغيور. Donc كنخليها تطيب على نار مهيله كيف كتشوفوا معايا. نخليكم les étapes حتى تشوفوا البغريره ها هي بدات كتقب ليا من الجناب على هذا الشكل. باش كيجيكم ناجح كتبدا تقب يعني من الجناب وكتبقى غاده، ولهداك التقابي كيجيو في الوسط، كتجي بحال الشهديه. Donc هانتوما كيف كتشوفوا ها هي البغريره ديالي سيره كتقب. البنات باش ينجح لكم البغرير، ملي تحيدوا وحده une fois تحيدوها تحطوها، غتشدوا المقله تعاودوا تخويو فيها الماء وتخويوه، يعني بحال غير تشلوا المقله وتعاودوا تحطوها فوق النار، كتجي يعني باش كطيب البغريره الاخرى حتى هي مزيانه، و même كينجح معكم حتى البغرير 100% كيجي مثقب. Donc انا نخلي لكم يعني شحال من طريقه، شحال من بغريره صاوبت، شوفوا les étapes exprès. بغيت نخلي لكم يعني باش تشوفوا هذه الاولى اللي صاوبت، وغتشوفوا حتى الكماله كيفاش درت ليهم. الا تبعتوا هذوك les étapes اللي عطيتكم في المقادير غيطلع معكم هذا البغرير ناجح 100% البنات. كيف كتشوفوا ها هي البغريره علين كطيب، شفتوها هو ديك يعني بدات كتقب قبيلات من الجناب، دابا غادا يعني بقات كتقب حتى وصلت للوسط. Donc حتى داكشي الوسطاني حتى هو كيتقب وكيطيب. Donc غنبقاو على بحال هكا، غنبقى نسيني عليها شوية حتى طيب. ملي ما يبقاش ليا داك الابيض اللي كيبان لكم دابا البنات، كنشد البغريره ديالي كنقلبها même pas واحد دقيقة وكنحيدها، يعني كنطول. دابا شفتوني شفت واش تحمرت ليا من التحت، كانت مازال شوية ما تحمراتش. Donc انا غير شوية وغنقلبها. ها هي دابا انا قلبتها على وجهها شوية وغنعاود صافي، ها هي طابت ليا، غنهزها نحطها. كيف قلت لكم انا نعاود نشلل المقله ديالي بالماء بارد ونعاود مازال درت فوق منها بغريره. هاد البغريره البنات يعني كنصاوب فيه حيت غادي معروضين عند شي ناس، au même temps كنصاوب في هاد البغرير وكن préparer في راسي، كندير شوية هنا وشوية هنا، واخا مع ضيق الوقت وداكشي قلت ن partager ه مع البنات علاش لا. شفتو كيجي كيحمر الوجه même فاش كديها عند الناس، اولا فاش كتمشيو لشي بلاصة وانتي غاده بهاد البغرير، اولا جاو عندك الناس وحطيتيه ليهم، كلشي كيبقى يسولك كيفاش، وعطينا المقادير كيفاش كديري له، فهمتي؟ Donc كيجي زوين ديال تحميره الوجه. Donc انا نخليكم البنات مع الكماله ديال البغرير. Donc غنبقى نصوب انا في البغرير وغتشوفوا نتوما الكماله، ونتلاقاو مع الشكل النهائي يعني ملي غنحطو في l'assiette ديالي.